باش تبكيو على بحر سيدي بوسعيد، كيفاش باش تشوفوه في الفيديو اللي باش نوريه لكم بعد، الهيئة اللي خلاوها فيه وعليه. باهي، تو نحن الحقيقة متاع ربي ياما حاربنا الناس الكل باش في تونس توفى هالظاهره متاع انه البحورات الكل ولاو على ملك الخواص، اللي يجي ياخذ لك طرف بحر عبارة ملك سيد الوالد وينظمه. وقلنا الى متى الحكاية هذيا؟ وقتاش باش ترجع العائلة التونسية تنجم تمشي juste البحر، يهزوا معاهم parasol وما تيسر، ويقعد خويا على روحه يحط parasol ويعوم كايها الناس من غير ما يجي حد يقول له ليه خويا، هذيك راهو ملكي، هذا راهو chaise longue بك الحسبة، وهذه لازمك ت consommer بك الحسبة والى اخره. ثم بحورات لازمهم يقعدوا vierges باش الناس الكل تستمتع، والناس الكل من حقها انها تمشي تعوم في الصيف وتبرد على روحها، وذيك معناها صغيراتهم يشيخوا ويلعبوا بالرمل والى اخره كيف ما كنا قبل. حاربنا الناس الكل على الحكاية هذه، صارت في بعض البحورات. ما راعنا يا اخي الا ما البحورات وليت عبارة تتار الناس تصدم عليها، عبارة ماشيين الغزوه، عبارة كان عبد يجي لكل واحد يمد له مليون في مكتوبة ويقول له خمج وفتق البحر من بعضه، صدقني مستحيل ينجح في المهمة كيف ما هو يعمل فيها بدون مقابل ويعمل فيها spontanéité كلية، en toute spontanéité، يعني طبعه يتصرف على طبعه من غير modification. اي كيفاش معناها يا اخي؟ هاو في الاخر بالكل معناها البحر الخاص طلع على الاقل يحافظ خويا على النظافه، يحافظ على كل بحر هذاك، لا تشوف لا وسخ لا نسخ لا تتار لا ناس جاية عبارة عملتهم صب متاع زبله كبيرة يخلي خويا وراه الدنيا الكل. البلاستيك هذاك لا راه الله مكروه، كيلوات واطنان من البلاستيك، يغسل لك معونه في بمال بحر، بحر بالدلاع، بحر باللوبيا، بحر يشلل فيه بابز الجازوز نتاعو اللي باش يرجع بيهم، ما يرجعهم هذوكم علاش البلار؟ على خاطر يرجع كل 200 فرنك ولا 150 فرنك هذوكم ولا ندرا قداش، كي يرجع الشقف هذاك يرجع يروح بيه. والساشيات والخمج جاية تقعد فيها البحر عليه يا اخي. ما تجيش عباد في جرتك غدوه، ماهيش بيئة هذيك لازمك انت تحافظ عليها. انت في حد ذاتك، انت كان ما جيتش عارف روحك ترجع juste ال week-end الجاي باش تعوم، كان جيت عارف روحك ترجع غدوه مستحيل تخليه البحر هذاك، خاطرك انت الخمج هذاك ما تحطش فيه روحك ولادك من غدوه اللي هو بما فيه خمجك. اما تعرف روحك ترجع بعد جمعه، وتعرف اللي بعد جمعه لازم ينضاف البحر هذاك، donc انت ترجع تلقاه نظيف تستنفع، ومن بعد تمسخ باش اللي جاي من غدوه ما ينجمش يستنفع كيما استنفعت انت. ومن بعد تولي ابيض وعينيك زرق وتولي تبكي على الاطلال، وقت اللي فهمتني تلقى انت ماشي للبحر غدوه يقول لك ليه يا سيد، c'est bon سكرنا، ايجا خويا هبط لي لنا 150 دينار consommation وندرق 30000 parasol و15000 الكرسي والى اخره. تولي تبكي، تولي وقتها عاد انا عبدو كان نظيف وكل شيء. خويا شوفوا الفيديو، شوفوا سيدي بوسعيد من اعز البلايص في تونس، شوفوا البحر كيفاش خلوه راك تبكي دم عليه. فما راعنا برشا بحورات اخرى اتعس حالها حتى من هكا. فهمتش الحلول في البلاد هذيا شنو تنجم تكون بالحق ولا بالحق. هذا سيدي بوسعيد في البرد، واحد جاي بحب يعمل غطسة هون. تعرفوا هذايا سيدي بوسعيد، une vraie catastrophe، une vraie catastrophe، والله catastrophe، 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 ما تنجمش تقول حاجة أخرى à part une catastrophe. سيدي بوسعيد في البرد، بارك الله بارك الله vraiment على الشعب التونسي الباهي هذا. ما شوف شوف على الزبلة، على الخمج، على الخمر على الشعب هذايا. خرجوا ال poubelle، خرجوا ال poubelle، خرجوا ال poubelle، في poubelle نعيشوا. c'est insupportable والله الحكاية insupportable. شنو هذا؟